السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا باتم الصحة والعافية. فيديو جديد ووصفه جديدة، كنتمنى يا ربي يعجبكم. الى عجبكم حبيباتي ما تنسونيش من لايك للفيديو من باب التشجيع فقط، وشكرا لكم دائما. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حلوة من حلويات العيد، حلوة سهلة واقتصادية بنص كيلو ديال الكاوكاو فقط. غادي نخرجوا بلاطو ديال الحلوة بربعه ديال المذاقات مختلفة وربعه التشكيلات مختلفة بنفس الخليط وبنفس العجين. واللي زوين في هذه الحلوة كتوجد بسرعة، يعني تقدري تحضريها في ربع ساعة، كتجي معلكه ولذيذه، تنوعي بها مائدة العيد وتفرحي بها الوليدات في العيد ان شاء الله. ونبداو على بركة الله بتحضير الوصفة. وكيف قلت لكم حبيباتي، بنص كيلو باش غادي نحضروا هاد الحلوة او المعلكه ديال الكاوكاو. هنايا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو هاد الحمر، خديته مسحته بواحد الفوطه فازقه ونقيته صافي، وغادي نديرو في الفران يتحمر، غير يدخلوا الطياب شي شوية، ماشي يتحمر بزاف، غير واحد شي شوية يدخلوا الطياب صافي. وكنطحنوا بحال هكذا بهذا الشكل، كيجي مسمد، يعني ما نطحنوش بزاف حتى كيولي بودره، كنخليوه خشين شي شوية صافي. من بعد ما طحنتو كنديرو في القصريه، غادي نزيد عليه كاس ديال السكر ناقص ديال جوج الاصبع، وغادي نزيد كاس ديال الكوك، يكون نوعية جيدة، يكون ميدم. الا ما كانش ميدم ما غاديش تجينا المعلكه زوينة ورطبه وكتجي كتعلك. غادي نزيد واحد جوج المعالق ديال المربى ديال المشماش، يكون جاري شي شوية، انا ما كانش عندي، درت غير هذا كنت مصيبة في الدار ديال المشماش. غادي نضيف ايضا معلقه صغيرة ديال القرفه، وغادي نخلط المكونات مع بعضياتها صافي. وغادي نزيد ثلث كاس ديال زيت المائدة. من بعد غادي نزيد واحد الخماره ونص ديال الحلويات، غير خمارة ونص، ما ديروش جوج خمارات باش ما كتسيلش لكم بزاف في الطاوه وكيخسر ليها الشكل ديالها. وغادي نزيد كذلك واحد الكيس ديال السكر vanillé. وبالنسبة للبيض غادي نبقى نزيد بيضة ببيضه، وقبل ما ندير البيض كنخلطو، ندير شوية بشوية حتى كنحس بالخليط جمع. دابا غادي نزيد البيضة الثانية لان الخليط مازال ناشف صافي. من بعد ما خلطت بان ليا الخليط مازال خاصو البيض، زدت البيضة الثالثة وما كنزيدهاش كاملة، كنبقى نزيد غير شوية بشوية حتى كنشوف واش غادي نديرها كاملة ولا غير النصف ديالها صافي. هنايا من بعد ما بان ليا مازال خاص البيض، زدت هذيك الكماله ديال البيضة الثالثة، حيت الخليط خاصو يكون خفيف وكيتلصق في الايد. الا درنا الخليط قاصح غادي تجي المعلكه قاصحة وما كتشققش في الفران، حيت مازال غادي ترتاح وتزيد تشقق شي شوية صافي. من بعد ما جمعت الخليط غادي نقسمو على 4 الاجزاء، كل الجزء غادي ننكهو بنكهه باش نتحصلوا على مذاقات مختلفة وربعه الاشكال مختلفة. بالنسبة للخليط الاول غادي ننكهو بقشور البرتقال معسلين، وبالنسبة لكم يمكن لكم ديروا النكهات اللي كيعجبوكم واللي متوفرين عندكم صافي. غادي نخلطو حتى كيتجانس ليا مع الخليط ديال الكاوكاو. وبالنسبة للخليط الثاني غادي ننكهو بالكراميل. انا هنا درت غير ال flan ديال الكراميل، الا كانت عندكم النكهة ديال الكراميل متوفرة يمكن لكم ديروها صافي. غادي نخلطو مزيان حتى هو حتى كيتجانس ليا مع الخليط ديال الكاوكاو. وبالنسبة للخليط الثالث غادي نزيد ليه معلقه ديال الكاكاو، وإلا بان ليا بانه الخليط نشف غادي نزيد ليه واحد شوية ديال البيض باش ما يجينيش ناشف بزاف. هنايا رزت ليه شوية ديال البيض كيف ما كتلاحظوا راه كيتلصق بالايد. وبالنسبة للخليط الرابع اللي هو الخليط الاصلي راه منكه بالقرفه، غادي نخليه بحال هكذاك. غادي ناخذ اول خليط وغادي نكور واحد الكويره تقريبا فيها 18 غرام، غنديرها في ابيض البيض وغادي ندوزها في اللوز effilé او كاوكاو effilé اللي متوفر عندكم، ولا اللوز concassé، المهم اللي متوفر عندكم بجوج بيهم هاد الاشكال كيجيو زوينين، سواء درتوه في اللوز effilé او في الكاوكاو. او اللوز concassé. صافي غادي نحط الكويرات في اللاطه اللي فرشت ليها الورق ديال الطهي. صافي من بعد ما كملت الشكل الاول غادي ندوز لدابا الشكل ديال الكاكاو باش ما نطولش عليكم الفيديو. كندير غير كويرات او حبات قليله. غادي ندوزو في السكر glacé وغادي نزوقو بحال هكذا بالموس من الجوانب. كندير الاصبع ديالي في الوسط وكندير واحد الفليحات اللي كيكونوا مايلين باش كتجيني على شكل وريده. صافي وفي الوسط كندير واحد الحبة ديال ال cerise اللي قسمتها على جوج كنديرها في الوسط. بالنسبة للشكل الثالث غادي نكورو، وكيف قلت لكم كويرات يكونوا بالحجم 18 غرام باش كيجيكم متساويين. كندير شوية المزهر في الكف ديالي. صافي وكندير الكويره، من بعد كندوزها في السكر glacé. نشفوا ايديكم باش ما كيبقاش السكر glacé كيتلصق في الحلوة كيذوب. انا هنايا راه كندير المزهر في الكف ديالي، ولكن الغريبة كنعاود نديرها في الاصابع فقط. ها نتوما كيف ما كتلاحظوا. صافي وكندير حبه ديال الكركاع اللي كندوزها في ابيض البيض وكنديرها في الوسط، وكنحاول نضغط شي شوية باش كتشقق ليا الحلوة. هانتوما كيف ما كتلاحظوا كيجي الشكل ديالها زوين. هذه ديال الكركاع كتجي رائعة. صافي غادي نكمل هاد الشكل بحال هكذا. بالنسبة للخليط الرابع كندهن يدي بشوية المزهر وكندير كويره بحجم 18 غرام. صافي وكندوزها في السكر glacé. هذه ما غاديش ندير ليها شي تزيين اخر، فقط غير السكر glacé. حاولوا انكم تنشفوا ايديكم. انا درت غير هاد الكويرات فقط غير على حساب التصوير. انا كنفزك الكف ديالي، ولكن بالنسبة للاصابع راه كنخليهم ناشفين باش كنكمل الحلوة ديالي. من بعد ما كملتها كنضغط عليها بحال هكذا بالظهر ديال المعلقة او بالاسفل ديال المعلقة. صافي وكندخلهم الفران. بالنسبة للفران مهم بزاف، لان الطياب ديال المعلكه هو باش كتنجح ولا ما كتنجحش. الا ما طيبتوهاش بطريقة ناجحة كتجيكم قاصحة. غادي ندخلوها للفران اللي يكون مسخن من قبل ونخليوها 5 دقائق فقط او 6 دقائق. نشعلوا عليها من الاسفل، من بعد نشعلوا عليها من الفوق واحد 6 دقائق. يعني الغريبة او المعلكه ما خاصهاش تفوت لينا 12 دقيقة في الفران. صافي وكنجبدوها. الا فتنا ليها هاد القياس راه كتجينا قاصحة، لان اصلا الكاوكاو طيبناه واحد شي شوية من قبل، يحتاج مازال واحد المدة طويلة باش انه يزيد يطيب. صافي وهذا هو الشكل ديال الحلوة من بعد ما خرجتها من الفران. بالنسبة لهذا الشكل اللي فيه اللوز effilé كنسخن واحد شوية ديال ال nappage وكندهنها من الفوق باش كتعطيني واحد اللمعة. صافي وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديال المعلكه، كتجي زوينة بزاف ولذيذه ومعلكه ورطبه من الداخل، وفي وقت قياسي. يعني يمكن ليك تحضريها في واحد الوقت اللي قصير، ربع ساعة غتكوني حضرتي واحد البلاطو ديال الحلوة من 4 الاشكال متنوعين. بالنسبة للتزيين كيبقى اختياري حسب الرغبات ديالكم. انا هنايا بالنسبة لهذا اللي فيه اللوز effilé او كاوكاو effilé زدت ليه واحد شوية ديال واحد نص حبه ديال ال pistache من الفوق فقط باش كيعطينا داك اللون. كيبقى الاختيار ديالكم في التزيين حسب الموجود عندكم. وبالنسبة لهذه اللي ضغطت ليها على الوجه ديالها من الفوق بالمعلقه، زينتها فقط من الفوق غير على حسب التصوير بوريقات ديال الورد البلدي. وبالنسبة للكميه اللي خرجت ليا انا كل شكل صراحة ما نكذبش عليكم، كل شكل خرج ليا 12 حبه، يعني قسمته على 4 الانواع ديال الخليط، كل نوع فيه 12 حبه بلا زيادة بلا نقصان. هذا هو الكمية اللي كتخرج لينا نص كيلو ديال الكاوكاو. صافي من بعد ما كملتهم غادي نديرهم في هاد البلاطو. انا درت غير هاد البلاطو ديال الدار ديال القهوه، لان ما كانش عندي البلاطو ديال الحلوى. بالنسبة للبلاطو ديال الحلوى غادي يبرز الجمالية اكثر ديال هاد ديال الحلوى. انا ما كانش لي يتسخر ليا اللي يجيب لي هذاك البلاطو، ما كانش موجود عندي من قبل. المهم هو الافكار كنتمنى انها تكون وصلت لكم، وكنتمنى انكم تجربوا هذه الحلوى لانها كتجي زوينة بزاف وكتجي لذيذة. والسلام عليكم الى فيديو جديد ووصفه جديدة بحول الله.